السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اهلا وسهلا. اليوم جبت لكم تشكيله رائعة اللي ما قاداش تشري الذهب. حنا جبنا لك لاله الذهب ديال الدراوش، جبنا لك plaqué or ديال فرنسا مغلف طبقه من الذهب عيار 18 بالطبع ديالو. هادشي اللي كتشوفيه هنا كلكم غتسحبوه ذهب، لا ماشي ذهب، هذا plaqué or حر مغلف، يعني مبلاكي ماشي مشلل، مغلف طبقه ديال الذهب عيار 18 بالضمان ديال 10 سنين وبالطابع ديالو. بالنسبة لهاد البراسليات اللي كتشوفوها انتم فيهم السداده ديال الذهب، هانتوما كتشوفوا معايا السرتله ها هي، يعني كاين البلدي كاين الرومي. هانتوما كتشوفوا هاد الحلقات المنفوخين حتى هما كاينين بحالهم في الذهب، لا في السداده ديالهم ولا في هذا. Les colliers، les pendentifs، سنات المبرومين، كاينين عندنا حتى السوايع، كاينين عندنا حتى السيكان. هادو السوايع la marque ديال سيلسيور واورسيا. بالنسبة لهاد الشركة هذه هي شركة مايفا بيجو، تسجيل فيها بالمجان وعندك الربح ديال 35%. عندنا جوج انواع ديال الربح، عندنا الربح المباشر والربح الغير المباشر. الربح المباشر بالنسبة للعيالات اللي كيبيعوا ويشريوا، بياعات وشرايات، عندكم 35% امادام. مثلا شي حاجة دايرة مثلا هاد السلسلة دايرة 300 درهم مثلا، انت كتخرجيها ب 198 درهم من الشركة و110 درهم ربح ديالك، سواء بغيتي تاخديه لراسك سواء بغيتي تبيعي وتشري. عاد الى غلبكم الزمان غلبتكم الوقت وبغيتي وانت جالسة في دارك وبغيتي تعاوني راسك وكتشوفي راسك انك ما قارية ما عندك ديبلوم وما قداش تخلي الوليدات وتخرجي تخدمي على برا، حنا كنخدموا وكنتخلصوا. انا شخصيا كنتخلص من داري، درت بزاف ديال الاحلام من هذه الشركة هذه، حققت احلامي مع شركة مايفا بيجو. اليوم كنادي اي.